أنا تحركت على حركة أنصار المهدي، وقمت بالإعداد والترتيب والدعوة أنا وإخواني العلماء والمشايخ والأئمة وغيرهم، وقمنا على ترتيبها. ولم أدعي أنني أنا المهدي، لم أدعي بأنني أنا المهدي، وأنا أقول لكل من يقول ذلك هذا كلام خاطئ، لا يجب عليك أن تشخص وليترك التشخيص. وإنما أنا أحد الأنصار الذين يناصرون الإمام المهدي، وأسأل الله عز وجل بعزته وبجلاله أن يكتب على يدي نصرة الإمام المهدي وبيعته نفسي له الفداء، وأن أكون أول المبايعين له بين الركن والمقام. لأبلل مبسم قلبي بفيض هواك، دعني أراك قبل أفول الشمس مع الأفلاك، دعني أراك لأبلل مبسم قلبي بفيض هواك، دعني أراك قبل أفول الشمس مع الأفلاك، لأبلل مبسم قلبي بفيض هواك.